ديسپونيبل عندنا ماشينه لافي توب من العلامه هاز. بزاف من الكليون تاعنا سقساونا على هذه العلامه، راهي ديسپونيبل في محلنا راسين الكتروميناجي. هذه يجي فيها الباور واش، يعني غسيل قوي وتنظيف اعمق. لا غارونتي فيها انو عندك فيها لي بروغرام هنايا، فيها الارجراي يعني تتشيف بالهواء ودير لك ثاني مستوى الماء، يعني كي تولي تحطها دير لك مستوى الماء تاعها. ثاني شوفوا من داخل تجي دايره ما شاء الله كبيره، فيها 10 كيلو. كان فيها تقنيه السوفت كلوز. الموتور تاعها يجي انفرتر يعني اقتصاديه في الكهرباء. مرحبا بكم.